ليز وشبس ليز، وعمتك حيل مشتهيه شبس ليز. كذب هذا ترى شبس هلا، شلون شبس ليز؟ يلا عادي. هلا هلا، اشترى شبس رجال، اعطيني شبس شويه، مو البارحة اشتريت وطيتك. اقول لك خوي عافيه، طيني شبس شويه، مو اغسلك انا هدومك كل يوم؟ ولك سجاد، ولك انا امك، انا سهرت عليك وشلتك ببطن 9 اشهر، ولك شبس شبس، ما تذكرني بشبسايه، ما تعطيني شبس. مع الاسف والله، مع الاسف على السنوات اللي ربيتك بيها. الو، ها، اقول لك ضلع، شلونك؟ قالوا عليك مشتري شبس ليز. اقول لك عليك الله ضم لي شويه، انا شوية واجيك، هسه ما اتاخر، بسرعة اجيك. يظل امتاني، يظل امتاني، كاي بقت عليك. هاك يما يما، شوف هذا الفستان يخبل، اريد اشتري للعيد، عليك الله شوفيه وطينا رايك بيه. اشو جيبه، خلنا نشوفه نجيبي. ادري بيك هو تذوقك فاشل خايس مثلك يا خايسة. الله يخبل، الله ايش حالاته، من تلبسينه يطلع على وجهك كأنك عقروقه. هسه شفنا الفستان، خلينا نقلب شوية بالتليفون. صارت السالفة مو زينة. قاعد قلبي بالتليفون؟ اي يما، قلبي قلبي بالتليفون قلبي. لا يقلبون بتليفونك. يا عادي يما، طبعا دور على راحتك، على راحتك عادي ترى. اشوف بالله، خلنا ندخل على الانستغرام. شنو؟ هلا هلا، راحت بيها زهرة، هلا يوم يشوفون تشو اليوم. يا دقت علي هسه. الو، ها مكاشيه، هاك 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 عين هاك. الو، ها مكاشيه، شلونك؟ جيبي يما، جيبي جيبي جيبي. شلونك، شو اخبارك مكاشيه، شنو الامور؟ مو قلت صبري لي شوية واجيك؟ ليش تستعجلين؟ تفضل. خرب حظي والله، يدي دخل على انستا هسه وقتك مكاشيه، عليك وعلى امك. يلا جايتك، ها طلعت، ها يلا جايتك انا. روحي يما، الله وياك الله وياك. هم زين ما دخلت على انستا وشافت الحلوين، واحد انقسم من الثاني، كان انا بايته بالنجف، هم زين.